اي حد على الدكه نزله 30 كره ثابته، يخلص ماتش الاهلي والمصري بحرقه دم وقرف وعلامات استفهام كتير قوي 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 على المدرب. انا دايما بديله اعذار، بس يعني كفايه كفايه اعذار بصراحه. مش عارف اقول ايه ولا ايه، ننتقد ولا ننتقد اللعيبه ولا مجلس الاداره اللي بنى الفرقه دي. حس ان الموسم اللي فات لسه ما انتهاش، هو لسه مكمل لحد دلوقتي. مهما جبت ومهما هنجيب ما تفهمش المشكله في ايه. خلينا نقول ان حرفيا المشكله فنيه يا جماعه، والمشكله في المدرب مش في اللعيبه. نسبه يعني قول 60 40. في لعيبه لازم تمشي، بس واحده من بصمات المدرب اللي هو ما يلعبش اللعيبه دي. حتى لو مش هيظهر بصمات فنيه، يظهر بصمات يعني على اللعيبه، يظهر بصمات اللي هو انت عايز تعمل ايه في الملعب. انت بتلعب على حاجه معينه، انت بتحاول تعمل جبهه على اليمين فيها طاهر هاني وديانج، والماتش اللي فات يعني كان فيها زيزو وهاني وبن رمضان. فرق الكواليتي باين يعني كده. النهارده الشوط الاول زفت، وبتعمل جبهه شمال، بتحاول تخلق مساحات وعشان تروح وبتاع. اشتغلت في بدايه الشوط التاني، بس الشوط الاول صفر صفر صفر. الشوط التاني لحد ما خرج ديانج الجبهه خلاص ماتت. لحد ما خليت كوكا اللي هو اصلا لا نافع باك شمال ولا ينفع نص ملعب يلعب في نص الملعب، والاهلي اتقلب حاله 180 درجه. يعني احنا ما صدقنا اللي هو فاق شويه، لا خلاص. فهي دي فكره الراجل، هو عايش على الفكره دي. بتطبق بشكل حلو ساعات، بس مش كده يعني. مش تبقى هي الفكره الوحيده، وما يبقاش ده شكل الفريق في الملعب. يا جماعه هو عمل ايه الشوط التاني؟ راح جاب اي حد على الدكه نزله العب، احنا عايزين نكسب وخلاص. لا في شكل فني ولا في لعب ولا اي حاجه. دي بتاعت مدرب مش بتاعت لعيبه. انا الناس تقعد تشتم في ماشي، بس دي بتاعت مدرب. 90% بتاعت مدرب. ليه 90% بتاعت مدرب؟ مع ان في لعيبه وحشه، بس هو اللي بيلعب اللعيبه دي سكه ودغري. كفايه كفايه بقى طاهر وكوك، كفايه. ارحمونا ارحمونا والله. يا عادل يا مصطفى ابعد عن ابعد عن الاهلي. يا جماعه حتى لو هتمشي المدرب ده في يوم من الايام، لازم قبليه اي حد مصري يمشي. اي مدرب اجنبي بيجي بيتقال له طاهر بيلعب راس حربه، كوكا بيلعب باك. يعني مش طبيعي. يبتدي الشوط الاول مفيش، انت لحد الدقيقه 10 لحد الدقيقه 15 انت مفيش اي حاجه. انت عارف انت اللي هو ايه، انت لسه بتخش المود، لا مش قادر تمشي. لحد بقى ايه ما المصري وحش قوي. لحد ما المصري قاعد يباصي ورا. احنا كل عجبتنا الشوط الاول ما عدا هجمه واحده، يعني ما هي الا عباره عن ضغط من الاهلي على المصري. بس هم عمالين يباصي بالعرض، مش عارفين يطلعوا بالكوره، فانت بتخطف على طول. ما عدا هي هجمه ديانج اللي عملها بالعرض دي، ده شغل الراجل تمام. عملها بالعرض دي وجرشار حطها في العرض. بس يعني هجمه واحده من شغل الراجل طول الشوط. والشوط التاني هجمتين بس وشكرا. تيجي بقى الحاجه تاني دي برضو بحملها له. يعني احنا خلصنا من تريزيجيه نص ملعب، راح حاطط لك زيزو نص ملعب. ارحمونا كفايه. لا زيزو ولا تريزيجيه ولا الزفت ده كله يلعبوا نص ملعب. نص الملعب زيزو عمل ايه؟ سيبك بقى من ضربه الجزاء، عمال ياخد الكوره ويمشي يمين شمال، يروح مباصي جنبه. هيعمل ايه؟ مش بتاعته الراجل ده. زيزو ده بيرفع عرضيات بس، ما تجيبوش بقى نص ملعب، وما تجيبش برضه تريزيجيه نص ملعب. من النباهه كمان يعني بيلعب نص ملعب ناحيه الشمال، اللي هو اديني عقلك ازاي؟ هو هيعمل فيها ايه؟ ايه اللي شمال؟ هو عايز كل الماتش اصلا عمال ياخد الكرة ويعدل على يمينه، مش عارف. دايما في حد ضاغط في ظهره. والاوسخ من كل ده برضه لما نزل عبد القادر بيلعبوا ايه بقى؟ وينج رايت. ليه برضه؟ ليه ايدك اليمين مكان ايدك الشمال؟ ليه عبد القادر كل الكوره وعايز يستلمها بيمينه، الكوره بتطول منه، حد ضاغط في ظهره. كل ما يجي يستلم كوره مفيش، مش عارف. فدي حاجات مدرب. تقول لي بقى اللعيبه بتتمرقع، اللعيبه مش عارف ايه، برضه مدرب سكه ودغري يعني. اتفضل. اول ما ابتدى الشوط التاني وكوكا مفيش، راح منزل شكري. طب وليه مش من الشوط الاول؟ ليه؟ هو عمل كارثه الماتش اللي فات يعني. ما يلعب يا عم وجرب يا عم. فليه ما تلعب شكري والدنيا يعني؟ سيبه ماتشين ثلاثه وشوف اخره. مش حلو مشيه يا عم، مشيه وجيب حد تاني. لكن ما تفضهاش كده تخلي كوكا يلعب. وهكذا طاهر مش عارف اقول ايه يعني. اكتر حاجه تبين طاهر الشوط الاول في الدقيقه 20 ولا 25، في كوره كده استلمها من بعد نص الملعب بشويه. تفتكر عمل ايه؟ في بس واحد ضاغط عليه راح مشاطها. انت فاهم؟ بيخلص من الكوره. ليه بيلعب محمد عبد الله؟ نزل الشوط الثاني والله يعني عنده فكره عنده لعب احسن من زيزو، سكه ودغري يعني. خلاص بقى مشي بقى وارحمنا بقى. ده انت كنت عايز تجدد له ورافض تمشي كوكا، خلاص بقى. وعايز تخلي ديانج. كفايه بقى كفايه خلاص. الواحد زهق والله. ومفيش نص ملعب في الدنيا دي كلها يشيل 2 سي دي ام، يعني 2 ديفندرات. مفيش، خصوصا لو فرقه كبيره عايزه تلعب كوره، فمفيش ملعب يشيلهم. يعني يا باشا الريال كان مكتسح اوروبا بمودريتش وكروس، يعني اتنين ما لهمش في الدفاع اصلا.
فانت الثنائيه الدفاعيه بتاعت ديانج ومروان عطيه دي خلاص بقى، ما عيب عيب على الاهلي والله. كانت ثنائيه دفاعيه برضو حمدي وديانج، هو احنا موعودين؟ ماشي يا باشا. ليه ما لجنه الكوره البشوات اللي مشوا عمر الساعي خلوا الحته دي فاضيه؟ الراجل غصب عنه لازم ينزل بقى قفشه وينزل ديانج. ليه ما فيش لعيبه اصلا؟ ليه انت فضيت؟ فدي برضه وجهه نظر وفكر متخلف يعني. وجددوا الامام بقى، بلاش بقى الحوارات اللي هو عايز كام ومش كام يا باشا. انت شناوي بياخد زي زيزو، اتكلم في ايه؟ تيجي على الوحيد اللي موهوب فيهم اللي هو امام ومش عايز تجدد له؟ بلاش عبط بقى. تيجي النقطه تاني، الاهلي في ماتش بتروجيت خد 15 كورنر، في ماتش المصري خد 7 كورنرات، يعني 22 كورنر، نتيجه صفر. مش هقول لك اجوان، مفيش خطوره اصلا يا جماعه. كورنرات بتتلعب من زيزو لياسين بس، شكرا، هم دول بس. طب وباقي الفريق، باقي وقفه اللعيبه حتى، يعني افرض عدت من ياسين، فين باقي وقفه اللعيبه؟ مفيش. ما ده برضه شغل مدرب، يعني هنكدب على بعض. 22 كورنر، ما بالك بقى كمان الفاولات، يعني حط كمان قول 7، قول 30 30 كرة ثابتة، المحصلة صفر يا باشا. ده الارسنال هياخد الدوري بالكورنرات يا جماعة. ايه الشغل ده؟ انتوا جايبين مدرب منين يعني يا باشا؟ ده موسيماني كان تركيزه الاول عليها وخد بطولات بيها. حاجات كده لازم بصمة المدرب تظهر فيها. انتوا قاعدين تجربوا وتجيبوا ده وتجيبوا ده. ريبيرو، مش عارف ريبيرو ده اللي بموت لنا اللعيبه يا جماعه. اللعيبه مش قادره تجري، في لعيبه مش قادره تجري. تريزيجيه الشوط الاول ميت، وكل ماتش كده فيهم واحد ميت. النهارده محمد علي مريح عشان ميت. مش عارف ده عمل في اللعيبه ايه، خد اللعيبه معسكر عمل فيها ايه. فريق مجهد بدني بشكل غبي. انا حاسس ان انت مكمل على السيزون اللي فات. انت ما فيش كل ده برضو نتيجه الاختيارات الزفت بتاعت اللجنه الزفت، اللي هم قاعدين يبلونا باي مدرب في اي حته، مش عايزين نصرف كأن هيصرفوا من جيبهم. فدي كلها نتائج اختياراتهم برضو. سيبك بقى من اي هري. جيب يا عم فايلر، يا عم الراجل كل شويه جيبوا فايلر جيبوا فايلر ومفيش. الراجل عارف الفريق، والراجل بعيد عن كده هو ممتاز. الراجل جه تاني ماتش ليه كسب الزمالك 3. بتتكلم في ايه؟ مدرب كويس وممتاز. عمال بقى تجرب لي ده وتجرب لي ده وتستخسر تجيب ده وتستخسر تجيب ده. كفايه بقى، كفايه هطل بقى في الاداره. ديك السيزون اللي فات ما خدتش غير بطوله بطولتين، واحد من اكتر السيزونات الواحد كان مستنيها للاهلي. كنت مستني السيزون ده بشكل غبي، يعني كميه البطولات اللي فيه والمشاركات كانت يعني بشكل مش طبيعي. خسرنا كله. والموسم ده اتفضل، الموسم ده حاجه قرف ككوره وكلعب وككل حاجه. ادينا هنشوف الدنيا رايحه على فين مع المدرب ده. لازم لجنه الكره تشتغل بقى. كفايه بقى، كفايه عك بقى، ومشي لعيبه وشوف الناس اللي هتتجدد والناس اللي عايزه تمشي واخلص. مشي بقى، مشي بقى، مشي بقى طاهر بقى، بالله عليك مشي طاهر. كفايه، ارحمونا. نشوفكم في ماتشات جديده، وفولو ولايك لو عجبك المحتوى. اكيد مش هيعجبك بالتكشيره دي.